تستطيع المغرب أن تحتضن يعني دورة كروية قارية وهي لم تستطع أن تضع المواطن المغربي في روحك مليح. These questions about what's happening in Morocco and what our position is, and our position is very clear. Morocco is plan A, Morocco is plan B, Morocco is plan C. لا لا. And we are absolutely confident that we will, as CAF, cooperate, work together with the government, the people, and all the citizens and all the people of Morocco to host the most successful CAF in the history of this competition. وعسى. تصرفيقات مونتسيبي لشي وحدين، سمعتوا شنو قال؟ اليوم من الكونغو، الكونغو اليوم كان اجتماع. موتسيبي يعلنها هكا، قال لهم جاتني شي تساؤلات بخصوص تنظيم كأس افريقيا في المغرب. واش غادي يبقى كاس افريقيا في المغرب او انهم غادي يدوه لشي بلاد اخرى ام انهم غادي ياجلوه؟ يلا مزيان، نسدوا هذا الملف هذا النيت، نسدوا هاد الشائعات هادو النيت ديال عباد الله، سدوا هاد عباد الله اللي جالسين كيرغطوا على المغرب ما غينظمش كاس افريقيا، المغرب فيه الحرب، المغرب فيه الصراعات، والمغرب تقولب وشعبو قولبو والناس بناو التيرانات وداروا كلشي وفي الاخر تقولبوا ما غينظموش كاس افريقيا. ها هو خرج رئيس الكونفدراليه الافريقية لكرة القدم. المغرب خطة ألف، المغرب خطة باء، المغرب هو ال plan C. خيار رابع نزيدو. وحنا عندنا الثقة الكاملة كاتحاد إفريقي لكرة القدم. يعني المغرب هو الاختيار والخيار الوحيد والاوحد. ما كاينش شي دولة غتنظم كاس افريقيا من غير المغرب. أننا غادي نتعاونوا وغادي نخدموا مع الحكومة المغربية، مع الشعب المغربي، مع جميع المواطنين في المغرب باش نديروا انجح نسخه نتاع الكان نتاع كاس افريقيا في التاريخ نتاع افريقيا. أنجح، هذه الكلمة أنجح، successful، أنجح نسخة في تاريخ هذه البطولة. واليوم تأكد بشكل رسمي على أن المغرب سيحتضن نهائيات كأس أمم إفريقيا. ها اللي ديو المغرب، ها اللي تصوروا من المغرب. سمع ابو صبع المبردع، سمع الذباب الالكتروني، سمع شنقريحه، سمع هادوك كارين حناكهم وفامهم معاكم، ها باش يخلقوا واحد الجو نتاع التشكيك ديال المغاربة ولا الافارقة ولا الناس ديال العالم والمحللين والرياضيين وداك الشيء نتاع les entités نتاع ال sport ونتاع ال football، بان المغرب راه ما غيقدرش ولا ما غا كدا، راه فيه كدا وراه كدا، راه ما كدا. الناس في الناس والقرع في مشيط الراس. وشحال عباد الله ديال الكذوب وكيلغطوا في القنوات ديالهم عباد الله. المغرب ما غينظمش كاس افريقيا، الكاف حيد ليه كاس افريقيا. اما جوارينا اللي من اوك الحلم ديالهم الكبير شنو هو؟ هو ان كاس افريقيا يتحيد من المغرب، هو انه نحيدوا كاس افريقيا من البلاد، من المغرب. تصرفيقات مونتسيبي لشي وحدين، سمعتوا شنو قال؟ اليوم من الكونغو، الكونغو اليوم كان اجتماع. موتسيبي يعلنها هكا، قال لهم جاتني شي تساؤلات بخصوص تنظيم.